مع العمر جسم الإنسان رح يتغير ويمكن يصير أضعف. الكوليرا إذا انصاب فيها الكبير بالعمر رح تؤدي نتيجة الإسهال الحاد إلى جفافه، وبالتالي ممكن تؤدي إلى فشل كلوي. طعم الكوليرا الفموي طعم فعال وآمن، لهيك أنا بنصح كل كبير بالعمر إنه يتطعم ضد الكوليرا.